السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب وبنات أولى ثانوي. ده موديل 2 ريفيجن على يونت 4. هطلب منك كام حاجة تعملها. أول حاجة اتفرج على الفيديو من اللابتوب بلاش الموبايل. تاني حاجة استخدم الكالكوليتر نفسها بلاش الكالكوليتر بتاعة الموبايل. تالت حاجة اعمل داونلود للشيت من الديسكريبشن، ويبقى أفضل لو أنت حاولت تحله الأول وبعد كده اتفرج على الفيديو علشان تشوف الحاجات اللي أنت كنتش عارف تحلها واللي أنت حليته تتأكد منه. يلا بينا. أول سؤال بيقول إن given the enthalpy change for the reaction flow، ومدينا reaction ومدينا تحت مجموعة من التشويس. طيب قبل ما نبص كده على التشويس أنا شايف إن هنا في رياكشن وفي الدلتا اتش بتاعتي. طيب حابب بس ألفت نظرك لكام حاجة قبل ما نشوف السؤال هو عايز إيه. أول حاجة ال H2 دي بتعمل رياكشن مع أكسجين، وإحنا أخدنا في الشابتر إن أي حاجة هترياكت مع الأكسجين يبقى الحاجة دي هيحصل لها combustion. طيب مين الدلتا اتش؟ دلتا اتش ايكوال الرقم ده هو دي كمية الانرجي اللي ريليزد من عملية الكومباشن اللي حصلت. يعني بمعنى أصح إن الهيدروجين 2 مول من الهيدروجين لما يحصل لهم combustion يبقى هيريليز الانرجي اللي انت شايفها قدامك. طيب بس كده؟ لا، تعالى كده بص على الووتر، هتلاقي ان الووتر هنا اتكونت من الاليمنتس، يعني هنا في هيدروجين element وفي اكسجين وهو element، فادانا الناحية التانية ووتر. هو ده كده اللي بنقول عليه ان الووتر دي حصل لها formation. طيب يبقى كمان الرقم ده بيعبر عن الفورميشن بس بتاع 2 مول من الووتر، وهو نفس الرقم اللي بيعبر عن الكومبشن بتاع 2 مول من الهيدروجين. طيب تعالى كمان بقى نتشيك التشويس اللي تحت نشوف مين فيهم الصح. The standard enthalpy of combustion H2 is الرقم ده. طيب هو هنا يعني ايه standard enthalpy of combustion؟ هو هنا بيتكلم عن الدلتا HC، الهيت اوف كومباشن بتاعت الهيدروجين. طيب كلمة ستاندرد يعني يقصد بتاع 1 مول. طب أنا شايف دلوقتي إن الرقم ده نيجاتيف 572 ده بتاع 2 مول، يبقى أكيد نصهم هو بتاع 1 مول. طيب يبقى هنا الرقم ده لما أعمل له ديفايد 2، نيجاتيف 572 لما أعمل له ديفايد 2 هيدينا نيجاتيف 286. يبقى أول تشويس صح. طب تعالى نعدي بسرعة على التشويس التانية نشوف مين فيهم او نشوفهم هم غلط ليه. الستاندرد انثالبي تشينج اوف كومباشن بتاعت الهيدروجين هو الرقم ده، لا هو نفس الرقم بس بالنيجاتيف لان التشارج مش هتتغير. طيب الستاندرد انثالبي تشينج فورميشن اوف ال H2 نفس الرقم، لا احنا اتفقنا ان الرقم ده بتاع 2 مول مش بتاع 1 مول. رقم دي the standard enthalpy change of the formation is positive 572. طيب هو الفورميشن بتاعت الووتر، الرقم ده برضو هيريليز لما 2 مول من الووتر تتكون، لكن هنا زي ما هو ما اتعملوش ديفايد 2، وهنا زي ما هو بس بالبوستيف، وهما الاتنين غلط. خد بالك ان الفكرة دي فكرة مهمة ودايما بيلعب عليها في أسئلة الامتحان. خد بالك من حتة ان الرقم ده او الدلتا اتش اللي عندك هي فورميشن بس ولا فورميشن وكومباشن ولا الاتنين مع بعض. فالفكرة دي فكرة مهمة وأتوقع بنسبة كبيرة إن أنت هتشوفها في امتحان بكرة، عشان كده إحنا هنعمل النهاردة فوكس عليها بشكل كبير، ولسه هتقابلنا عليها أسئلة وإحنا ماشيين في نفس الريفيجن. تاني سؤال بيقول what is the energy in kilojoule released when 28 جرام من carbon monoxide is burned according to the following equation، ويدينا الايكويشن دي. طيب نفس برضو الموضوع بتاع المسألة اللي فاتت، إن هنا إحنا بنتكلم عن إن الكربون مونوكسيد ده هيحصل له رياكشن مع الأكسجين، فبالتالي هيدينا كومباوند جديد والدلتا اتش بتاعت الرياكشن. طيب هنا نفس الموضوع، الرقم ده بيعبر عن الكومباشن بتاعة الكربون مونوكسيد، بس بيعبر عن الكومباشن بتاع قد ايه منه؟ بتاع 2 مول منه. طيب هو طالب حاجة مختلفة، بيقول أنا عايز أعرف لو عندي 28 جرام من الكربون مونوكسيد ده هيدينا انرجي قد ايه. طيب في الموضوع ده احنا هنستخدم طريقة كروس مالتيبليكيشن علشان نعرف نحلها.
ازاي؟ تعالى كده نشوف. من الايكويشن اللي فوق دي احنا استشفينا ان كل 2 مول من الكربون مونوكسيد هيبروديوس نيجاتيف 564. اللي انا عايز اعرفه ان 28 جرام من الكربون مونوكسيد برضه هيبروديوس قد ايه. فهنا علاقه ما بين حاجتين، حاجه اعرفها وحاجه ما اعرفهاش. اللي اعرفه ان 2 مول هيديني نيجاتيف 500، لكن ما اعرفش 28 جرام هيدينا قد ايه. طبعا هنا احنا بنعمل كروس مالتيبيكيشن عشان نطلع الفاليو بتاعت الاكس او الانون اللي عندنا. بس هنا قبل ما اعمل كروس مالتيبيكيشن خد بالك ان هنا التو يونتس مختلف، يعني هنا في مول وهنا في جرام، هنا ده مول وده جرام، مول وجرام. فهنا مش هينفع اعمل كروس مالتيبيكيشن، فلازم نحول حاجه للتانيه. طب نحولها ازاي؟ تعالى نروح للقانون بتاع الترم الاولاني لو فاكر، اللي هو ان ايكوال ماس على مولر ماس. طيب هنحول مين؟ هنحول التو مول. حطينا ال N2 وتحت المولر ماس الكربون ب 12 والاو 16. اوكي، فهتبقى الماس لما نحسبها هتبقى 64. تعالى بقى نروح نعمل كروس مالتيبيكيشن. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ قبل ما نعمل كروس مالتيبيكيشن احنا دلوقتي ممكن نكنسل التو مول دي ونكتب مكانها. طيب عملنا كروس مالتيبيكيشن هيطلع لنا ان الناتج x ايكوال الرقم. هنا بقى نقف عند حاجه، الرقم اللي انا طلعته ده هو الدلتا اتش، وانا عارف ان الدلتا اتش دي طالما ده كومباكشن يبقى لازم الدلتا اتش دي تطلع بالنيجاتيف، يعني لازم الرقم الاخير ده يطلع بالنيجاتيف. طب هو ليه ما فيش نيجاتيف في التشويس اللي عندي؟ لان هو هنا ما بيسالكش عن الدلتا اتش، بيسالك على الوات از ذا انرجي ريليزد من الرياكشن ده. يعني هو بيتكلم عن كميه الانرجي اللي هتطلع. كميه الانرجي هي نفس ال 282 بس بالبوزيتيف، عشان كده هنزود هنا بس سطر بتاع ان ريليز انرجي هي بوزيتيف 282 كيلو جول. فهتبقى choice number. ندخل على سؤال رقم 3 بيقول ان 25 جرام من solid substance heated in a test tube and its temperature increases by 20. سخنت حاجه صلبه، حاجه solid معرفش ايه هي، ونتيجه التسخين ده التمبريتشر بتاعتها زادت ب 20 سلسيوس. بعد ما سخنتها عملت ايه؟ اخدتها كده وقمت حاططها على كميه من الووتر كانت 50 كيوبيك سنتيمتر من الووتر. حطيتها والميه دي كانت في كافي كاب كالوريمتر. فنتيجه طبعا ان الميه اتحط عليها حاجه سخنه فاكيد منطقيا الميه التمبريتشر بتاعتها هتزيد، فهتزيد من 29 لحد 30. المطلوب ان انا عايز اعرف السبيسيفيك هيت بتاعه السوليد سبستانس اللي انا كنت سخنتها في الاول. في قانون عدينا عليه اكيد انت عارفه، اللي هو بتاع الكيو ايكوال ام سي اس دلتا تي، اللي هي الماس والسبيسيفيك هيت والدلتا تي الديفرنس ان تمبريتشر. بس هنا القانون ده انا هستخدمه مرتين، مره للسوليد سبستانس ومره تانية للووتر. طيب تعالى نشوف كده ايه الحاجات اللي انا عارفها عن السوليد سبستانس. اعرف ان الماس بتاعتها 25، السبيسيفيك هيت هي unknown، الدلتا تي هي زادت ب 20 فنزلتها 20. الووتر اعرف عنها ايه؟ اعرف ان الماس بتاعتها ب 50. بس لحظه واحده، هتقول لي لا هو ما قالش ان الماس ب 50، هو قال ان هي 50 كيوبيك سنتيمتر وده فوليوم مش ماس. كلامك مظبوط، بس هي الفكرة ان ووتر الماس بتاعتها هي نفس الفوليوم بتاعها، يعني 50 كيوبيك سنتيمتر ووتر هي 50 جرام من الووتر. طيب خد بالك الكلام ده في الووتر بس. السبيسيفيك هيت بتاعت الووتر 4.18. الدلتا تي هي اتغيرت من 29 ل 35، يعني الفرق هيبقى 35 minus ال 29. طيب لحد دلوقتي الموضوع بسيط. ايه الخطوة اللي بعد كده؟ انت دلوقتي حطيت الاتنين في بعض، حطيت حاجة سخنة في حاجة ساقعة، فالمفروض دلوقتي ان هيبدأ يحصل ترانسفيرنج للانرجي من السخن للساقع. طب لحد ما الاتنين كيو يبقوا قد بعض بالظبط، يعني في مرحلة معينة المفروض ان الكيو بتاعت الووتر هي الكيو بتاعت السوليد سبستانس، فبالتالي هبدأ الاثنين ايكويشن دول ايكوال بعض. فهنا ال 25 تايمز 3 تايمز 20 نزلتها هنا، وال 50 تايمز 4 تايمز 35 ماينس 28 نزلتها هنا 29. دي عملية حسابية بسيطة، هتستخدم الكالكوليتر هيطلع لنا ان السبيسيفيك هيت ب 2.5 جول بير جرام سيلسيوس. ندخل على question 4. هنا في السؤال الرابع بيقول ان 49 جرام من السلفوريك acid is added to a quantity of water then diluted to 0.5 liter. The temperature rises from 25 Celsius to 42 Celsius. خلينا الأول قبل ما نخش هو عايز إيه؟ تعالى نشوف هو إيه اللي إحنا عملناه باختصار. إحنا جبنا كمية معينة من الووتر وحطينا فيها 49 جرام من السلفوريك أسيد. نتيجة لكده السوليوشن ده كله على بعضه بقى الفوليوم بتاعه 0.5
لتر. طيب نتيجة إن أنا عملت ديزولفنج لسلفوريك أسيد لقينا إن التمبريتشر بتاعت الووتر أو بتاعت السوليوشن كله اتغيرت من 25 لحد 42. طيب إيه المطلوب؟ أول حاجة عايز الهيت liberated from this solution. طيب طالما التمبريتشر زادت يبقى ده exothermic solution، يبقى في هنا energy released من عملية الديزولفنج دي زي ما احنا أخدنا كده في lesson 3. طيب نحسبها ازاي الكيو؟ بنفس القانون اللي احنا حسبنا بيه المسألة اللي فاتت ام سي اس دلتا تي، بس خد بالك هنا تطبيق القانون ده بيبقى شوية مختلف عن اللي احنا عملناه في المسألة اللي فاتت. طيب ايه الفرق؟ في المسألة اللي فاتت احنا جبنا حاجة سخنة أو جبنا حاجة التمبريتشر بتاعتها كانت أي رقم وسخناها. طيب لكن هنا احنا جبنا substance solid وعملنا لها dissolving in water، فبالتالي السوليوشن اتغيرت التمبريتشر بتاعته سواء زادت أو قلت. طيب ايه الاختلاف؟ الاختلاف في الام. يعني هنا احنا في اوريدي حاجتين عندنا، يعني لما نقرا المسألة هنلاقي إن أنا عملت dissolving ل 49 جرام من السلفوريك أسيد ونتيجة كده السوليوشن كله بقى 0.5 لتر. أنا دلوقتي أستخدم أنهي إم منهم؟ أستخدم دي ولا أستخدم دي؟ لا، هنا في الحالة دي إحنا بنتكلم على الماس بتاعة السوليوشن اللي اتكون. طيب يعني إحنا بنتكلم عن ال 0.5. طب تقول لي لحظة واحدة، هو ال 0.5 ده فوليوم، احنا ازاي هنستخدمه كماس وهنا في القانون بيقول لي ان هو في ماس؟ اقول لك نفس الكلام بتاعت المسألة اللي فاتت، 0.5 لتر من سوليوشن انت مكونه من مية هيبقى هو الماس بتاعته نفس الفوليوم بتاعته، فاحنا ممكن نعتبر ان ال 0.5 اللي عندنا هي 0.5 لتر و 0.5 كمان كيلو جرام. بس انا هنا مش هكتبها 0.5 كيلو جرام، انا هكتبها بالجرام، هكتبها 500 جرام. نرجع تاني كده للقانون بتاعنا، 500 تايم 4.18 لان هنا السوليوشن ده هو كان متكون من ميه، فانا هعتبر ان السبيسيفيك هيت هي بتاعه الووتر. الدلتا تي هنا مفيش اي اختلاف ما بين القانونين، فالتمبريتشر الفاينل ماينس الانيشال. طيب لما نحسب الكلام ده كله على الكالكوليتر يطلع لي 35530 جول. طيب أو ساعات بنختصر الرقم وبنعمله ديفايد 1000 فبنكتبه بالكيلو جول فهيبقى 35.5 كيلو جول. طيب هو ده اللي احنا هنتعامل بيه. طب لو أنا سبت الرقم كده عادي جدا مفيش أي مشكلة، بس أنا بقول لك إن في شكلين للرقم ده، ساعات بيتساب بالجول وساعات بيتقسم على 1000 عشان اختصارا مش اكتر. طيب تعال نكمل اللي بعد كده. هنا في حاجتين بس هتلاقيهم مختلفين عن الشيت. هنا مش هتلاقي عندك في الشيت ال H equal 1 وال O equal 16 وال S 32، دي ممكن تزودها عندك. وتاني حاجة إن في المطلوب رقم B هو مكتوب عندك الهيت اوف سوليوشن على طول مش المولر هيت اوف سوليوشن، فصلحها خليها المولر هيت اوف سوليوشن. طيب ايه بقى المولر هيت اوف سوليوشن وايه الفرق ما بينه وما بين اللي احنا طلعناه؟ طيب تعالى الاول نحسبها ازاي وبعد كده هقول لك ايه بقى الفرق ما بينهم. طيب المولر هيت اوف سوليوشن دي كان ليها ايه قانون؟ ايه القانون بتاعها؟ القانون بتاعها كان بيقول لك ان القانون بتاع المولر هيت اوف سوليوشن اللي هي الدلتا اتش نود العلامه بتاعت الزيرو اللي فوقها دي اسمها المولر هيت اوف سوليوشن ايكوال نيجاتيف كيو اوفر. طيب مين الكيو اللي احنا لسه حاسبينها من شويه؟ مين النمبر اوف مول؟ نمبر اوف مول بتاعت مين؟ بتاعت السوليد او بتاعت السوليوت اللي احنا مستخدمينه. السوليوت اللي احنا مستخدمينه اللي هو كان 49 جرام من السلفوريك اسيد، فانا دلوقتي محتاج احسب النمبر اوف مول بتاعت ال 49 جرام. طيب النمبر اوف مول نحسبها ازاي؟ تعالى كده على جنب نفكرك بالنمبر اوف مول كنا بنحسبهم ازاي. كان عندنا قانون من الترم الاولاني بيقول ان ال N equal mass over molar mass. ال N النمبر اوف مول equal الماس على المولر ماس. طيب النمبر اوف مول دي اللي انا عايز احسبها. طيب مين الماس اللي عندي؟ الماس اللي هي ال 49 جرام، الكمية اللي عندي اللي انا عايز احولها لمول. طيب المولر ماس كنا بنحسبها عن طريق الارقام بتاعت الاتومز اللي موجودة على جنب. طيب فبالتالي ال H كانت 1 وهو H2SO4 ف 1 تايم 2 ب 2. S هي اتوم واحدة ب 32 نزلناها 32
و16 بتاعة ال O، بس هم 4 O فعملناها 16 times 4. طيب لما نحسب الليلة دي كلها كده هتطلع 0.5 مول. نرجع بقى تاني كده للقانون ده، يبقى فوق الكيو بس هي نيجاتيف كيو، فأخدنا ال 35 بالنيجاتيف وديفايد ال N اللي هي النمبر اوف مول، ايكوال هيطلع لي نيجاتيف 71 كيلو جول بير مول. طيب احنا كده عرفنا احنا حسبناها ازاي، بس احنا ما فهمناش كده هو ايه الفرق ما بين الكيو وما بين الدلتا اتش اللي هي المولر هيت اوف سوليوشن. احنا دلوقتي لما عملنا ديزولفنج لسلفوريك اسيد ايا كانت الكميه بتاعته في الووتر هي ايه، لقينا ان التمبريتشر اتغيرت من ال 25 لل 42، فالكيو اللي هي كميه الانرجي اللي ريليزد كانت 30. سؤال، 35 دي بتاعه ال 1 مول ولا بتاعه ال 48 جرام اللي احنا حطيناهم؟ بتاعه ال 48 جرام، فبالتالي هي مش بتاعه ال 1 مول. طب انا عايز اعرف بقى لو انا حطيت 1 مول من السلفوريك اسيد هتطلع لي انرجي قد ايه؟ هي دي اللي اسمها المولر هيت اوف سوليوشن. مولر هيت اوف سوليوشن يعني هيت اوف سوليوشن بس لكل مول. طيب فبالتالي انا قسمت على النمبر اوف مولز اللي هو طلع 71، فالمولر هيت اوف سوليوشن يعني لكل مول من السوليوت اللي انا استخدمته. ثالث حاجه هي نفس فكره الكروس مالتيبيكيشن اللي احنا حليناها من شويه. طب انا هنا ال 49 جرام عملت لك بروديوس لانرجي كانت 35.5، ده اللي حصل فعلا. طيب فانا بالتالي عندي دلوقتي معلومه ان ال 49 جرام من السلفوريك اسيد بيطلع لي 35.5 كيلو جول. طيب هو مش عايز ال 49 بيطلعوا كام، هو عايز ال 9.8 بيطلعوا كام، فهو منزل 9.8 تحتها والناحية التانية x أو unknown معرفوش، وأبدأ أعمل cross multiplication هيطلع لي إن final result ب 70 أو 7.1 كيلو جول. دي كمية الإنرجي اللي هتطلع لو أنت استخدمت بس 9.8 جرام من السلفوريك. السؤال الخامس، مدينا equation والدلتا اتش بتاعتها وعايز يحسب الهيت اوف فورميشن اوف الاسيتايلين اللي هو C2H2 given that ان الهيت اوف فورميشن بتاع الووتر والكربون دايوكسيد مديهم لنا الرقمين دول respectively، يعني كل واحد بالترتيب بتاعه. وبعد كده عايز الثيرموكيميكال ايكويشن اللي بتعبر عن الفورميشن بتاعته. خلينا الاول في اول مطلوب. طيب خد بالك بس من حاجه، ان الريت اوف فورميشن بتاعت الارقام اللي هو مديها لك يعني الووتر دي نيجاتيف 285، الرقم ده لكل 1 مول، لكل 1 مول من الووتر. يعني انا لو عايز استخدمه في الايكويشن هعمله تايم 2، وبرضه الرقم ده بتاع 1 مول من الكربون دايوكسيد، بس انا لما استخدمه في الايكويشن هعمله تايم 4 لان الكربون دايوكسيد هو فيه منه 4 مول. طب بالنسبة لل O2، ال O2 مفيش ليها رقم given هنا، إن ال O2 هو element، وإحنا عارفين إن أي element الهيت formation بتاعته أو الهيت content بتاعته بإيكوال 0. طيب فبالتالي الهيت formation بتاعت ال O2 هكنسلها هتبقى 0. تعالى بينا نحسب. أول حاجة إحنا كان عندنا قانون بيقول إن الهيت formation of a product minus الهيت formation of a reactant هو ده اللي إيكوال الدلتا H. طيب القانون ده لما انت بتيجي تبص عليه في الكتاب هتلاقيه فيه كلام كتير كده موجود في القانون نفسه. هو كل الكلام ده ما يهمنيش في اي حاجة، يهمني بس حالة واحدة، انت هتعمل دلتا اتش ايكوال برودكت ماينس رياكتنت ولا دلتا اتش رياكتنت ماينس برودكت، علشان الاتنين دول هنستخدمهم بالصورتين دول. طيب امتى نعمله رياكتنت ماينس برودكت؟ في المسألة الجاية على طول هقول لك هنعمله امتى. طيب تعالى الأول هنا نستخدمه H product minus H reactant. يلا بينا، الدلتا H هي already موجودة عندي، نزلتها ب -2600. البرودكت اللي عندي كربون دايوكسيد ووتر، والكربون دايوكسيد 4 مول فعملت الرقم بتاعه تايم 4، والووتر 2 مول فعملت الرقم بتاعه تايم 2، ماينس الرياكتنت اللي هم 2 تايم ال C2H2 اللي هو الانون اللي عندي اصلا اللي انا عايز احسبه. طيب لما جيت حسبت البراكت الطويل ده لقيت ان هو بيكوال نيجاتيف 2146.5، فنزلناه هنا. طيب علشان نطلع C2H2 ده الانون بتاعي هنودي الرقم ده الناحية التانية بالنيجاتيف او بالبوزيتيف تشارج، وبعد كده هنعمل ديفايد 2 فهيطلع لنا ان final result ب 226.75.
ده الهيت اوف فورميشن بتاع الاستايلين. طيب طالب مطلوب تاني اللي هو عايز الايكويجن اللي بتعبر عن الفورميشن بتاعته. الايكويجن دي هيبقى شكلها عامل كده. طب ليه شكلها عامل كده؟ تعالى اشرحها لك. اول حاجه فورميشن بتاع C2H2 يعني C2H2 ده هيبقى موجود في البرودكت، بالفعل هو موجود اهو في البرودكت. طيب علشان اقول ان انا عملت فورميشن يبقى لازم يكون عندي الناحيه اللي على ايدك الشمال دي اللي هي رياكتنت كلهم elements. كلهم ايه؟ elements، يعني ولا واحد فيهم يبقى compound. فبالتالي ال C2H2 انا شايف ان هو بيتكون من كربون وهيدروجين، فبالتالي هو هعمل رياكشن ما بين الكربون والهيدروجين فيطلعوا لي الاستايلين، والدلتا اتش بتاعته هو الرقم اللي احنا لسه حاسبينه. طيب خد بالك بس من حاجه كده احنا عملناها هنا بس هي مش باينه في الايكويشن دي بالذات. عشان تقول ان ده الهيت اوف فورميشن بتاع الاستايلين يبقى لازم هنا يبقى فيه 1 مول والناحيه التانيه على ايدك الشمال element. فهما الشرطين هنا متحققين، هنا 1 مول وهنا elements، فبالتالي الايكويشن دي صحيحه. طيب نيجي بقى لتاني حاجه اللي هي هرسناها في كل الاكزامبل اللي فات. عايز اعرف الهيت اوف كومباشن بتاعت ال 112 جرام من الاستايلين. نفس الفكرة. خلاص بقى انت المفروض عرفتها، فانت المفروض دلوقتي توقف الفيديو وتحلها بنفسك او تحلها بايدك كده وبعد كده تكمل الفيديو. طيب تعالى بقى احنا نحلها. هنا نفس الفكرة البسيطة، الرقم ده الدلتا اتش بتاع 2 مول من الاستايلين. يعني تعالى نفتح كده القلم، نجيب القلم. ال 2 مول من الاستايلين بيطلعوا انرجي نيجاتيف 2600. طيب ده اللي انا اعرفه. طيب اللي انا معرفوش ان ال 112 جرام يطلع لي قد ايه انرجي. طالما في حاجه انت تعرفها وحاجه انت متعرفهاش يبقى وانت مغمض كده تروح تعمل على طول كروس مالتيبليكيشن. طيب تعالى نعمل كروس مالتيبليكيشن نسرع فيه بقى شويه. 2 مول هيدينا الرقم ده، يبقى ال 112 جرام هيدينا قد ايه معرفش. اروح احول من مول لجرام او من جرام لمول زي ما تحب. فبالتالي حولنا هنا من جرام لمول، ماس على مولر ماس. المولر ماس فين ارقامه؟ السي ب 12 والاتش ب 1. طب هي ليه مش مكتوبه؟ هي بس في الايكويشن دي مش مكتوبه يعني سهوا بس، لكن في الامتحان هتلاقيها مكتوبه متقلقش. طيب طلع 3.4 جرام. هنقوم رايحين هنا شايلين ال 112 جرام وكاتبين مكانها 3.4 جرام. طيب ونعمل الكروس مالتيبليكيشن الجميل بتاعنا، هيطلع لك الفاينل ريزلت الرقم اللي انت شايفه ده. اظن موضوع الكروس مالتيبليكيشن بقى سهل جدا وعملنا عليه كذا اكزامبل لان هو توقع ان هو لازم تشوفه في الامتحان. ندخل بقى على مسائل البوند انرجي. مسائل البوند انرجي هي مسائل مهمه جدا جدا وبنسبه 100% لازم تشوفها في الامتحان. ايه مساله البوند انرجي باختصار؟ بيجيب لك ايكويجن، الايكويجن دي الدلتا اتش بتاعتها مش معروفه، وبيقول لك عايز احسب الدلتا اتش دي، بس المره دي الجيفن بيبقى عباره عن الشكل اللي انت شايفه ده. بيقول لك مثلا ان السي الشرطتين او ثلاث شرط سي دي برقم، اتش شرطه اتش برقم، وهكذا. طيب الكلام ده معناه ايه؟ الكلام ده حاجه اسمها البوند انرجي. البوند انرجي دي باختصار يعني ان البوند اللي ما بين الاتش والاتش دي علشان انت تعمل لها بريكنج فانت محتاج انرجي 435. طيب البوند دي علشان هي تتكون بتبروديوس انرجي نفس الرقم اللي هو 435 كيلو جول بير مول. طيب عن طريق الجيفن دي انا ممكن احسب الدلتا اتش بتاعت الرياكشن كله لو انا عرفت الرياكشن كله فيه كام بوند وقدرت احسبها. طيب على كده نشوف نحسبها ازاي. C2H2 هي مكتوبة قدامك زي ما هي، مش باين ايه البوند اللي جواها. تعالى نرسمها عشان نوضح ايه البوند اللي جواها. طيب أول حاجة C2H2 بترسم كده. هتقول لي اشمعنى؟ أقول لك تعالى أقول لك ليه. الموليكيول اسمه C2H2 أنا شايف إن فيه 2 C و2 H، يبقى طبيعي كده وأنا مغمض كل C هيبقى عاملة بوند ب H والسي التانية عاملة بوند ب H. طيب بالنسبة للسي والسي هم أكيد عاملين بوند مع بعض لأن الموليكيول كله على بعضه هو حاجة واحدة أو هو يونت واحدة ماسكة في بعض. طيب اشمعنى بقى عملت 3 شرط ما عملتش شرطة واحدة؟ هقول لك علشان الكربون لما بتيجي تعمل بوند
بتعمل 4 بوند، يعني بترتبط ب4 اتوم حواليها، او ترتبط باتوم واحدة بس تعمل تريبل بوند ما بينهم وما بين بعضهم. يعني مختصر الكلام لازم السي دي تشوف حواليها 4 شرط او 4 بوند من اللي انت شايفهم دول. طيب ال H2، ال 2 دي ماليش دعوة بيها، هنزلها زي ما هي ادي رقم. طب H2 دي H عاملة بوند مع H، نزلتها زي ما هي. طيب الناحية التانية C2H6، تعالى بقى ننفذ اللي احنا اتعلمناه. C2H6 يعني كل C معاها 3H، فبالتالي ادي كل C معاها 3H، والسي التانية معاها 3H، وفي بوند ما بين السي والسي. هو لازم يبقى في بوند ما بين السي والسي طبعا، امال الموليكيول ده كله على بعضه هيبقى يونت واحدة ازاي؟ فبالتالي هتبقى في بوند واحدة. طيب نرجع لنفس السؤال بتاعنا، ليه عملتها هنا شرطة واحدة مش 3 زي دول؟ اقول لك بص، السي انا لسه قايل لك ان هي بتكون 4 بوند، طب هي اوريدي عملت 3 مع الهيدروجين، فخلاص مش باقي لها غير واحده بس هتعملها مع السي، والسي الثانيه نفس الكلام. فعليا الخطوه اللي احنا عملناها دي هي اهم خطوه في الموضوع، لان لو انت عملت الخطوه دي صح الباقي كله هيبقى ان انت بتعوض بارقام وبتحسب بس ارقام، مفيش اي حاجه صعبه. تعالى بقى ايه نشوف الارقام. البوند اللي ما بين السي والاتش في الناحيه دي، في ناحيه الرياكتنت، انا عندي منها اتنين، ادي سي واتش وادي سي واتش. طيب الواحدة بكام؟ الواحدة ب 389، فأنا هنا هعمل 2 times 389. طيب السي والسي الواحدة بكام؟ ب 941، ادي 941. كده خلصنا احنا الجزء ده كده. طيب تعالى نخش على الجزء اللي بعده، نمسك القلم عشان ايه نوقف. طيب احنا كده خلصنا الجزء ده. طيب بالنسبة نخش على الجزء الثاني، ال 2 دي نزلتها زي ما هي. طيب ال HH الواحدة ب 435، نزلتها 435. طيب ندخل على اللي بعده، البرودكت. البرودكت هنا أنا شايف إن ما بين السي والاتش كام بوند؟ أدي 1 2، نكتبهم 1 2 3 4 5 6، وواحدة بس ما بين السي والسي. طيب نبدأ نحسب، هنلاقي إن هنا في 6 تايم ال 389 بتاعة ال CH بلس البوند اللي ما بين السي والسي ب 448. طيب نبدأ نحسب كده، البراكت ده كله على بعضه هيطلع لنا بالرقم ده، والبراكت ده كله على بعضه هيطلع لنا بالرقم ده. طيب نرجع بقى اللي أنا كنت بقوله لك من شوية في مسائل البوند انرجي، وانا بحسب الرياكتنت ماينس البرودكت عشان احسب الدلتا اتش بتاعت الرياكشن كله. طيب تعالى نحسب كده الرياكتنت ماينس البرودكت، هيطلع لنا الرقم ده نيجاتيف 193 كيلو جول. طيب نلخص بقى موضوع برودكت ماينس رياكتنت ورياكتنت ماينس برودكت. لو انت بتحل مسألة بوند انرجي يبقى تستخدم reactant minus product. طيب لو انت بتحل اي مسألة تانية عايز تحسب فيها الدلتا اتش يبقى هتستخدم product minus reactant. طيب تهيألي كده الموضوع. لو انت بتحل بطريقة الكتاب او بأي طريقة تانية انت already بتشتغل بيها مع المستر بتاعك او انت بتشتغل بيها مع نفسك، هي مثلا ان انت بتحط البرودكت كله برقم نيجاتيف والرياكتنت كله برقم بوزيتيف، بعد كده تجمعهم هما الاثنين، ما عنديش مشكله فيها خالص. يعني اللي انا بعمله هنا بس انت ببقى بختصر خطوات في الموضوع مش اكتر من كده. ندخل على example 7. مدينا equation وبيقول ان equation بتعبر عن الديسوسيشن بتاع الامونيا جاز. ندخل على example 7، هو هنا مدينا equation بتعبر عن الديسوسيشن اوف الامونيا جاز، ومدينا الدلتا اتش بتاعت الرياكشن كمان. طيب ايه المطلوب؟ هو عايز منك الثيرموكيميكال ايكويشن اللي بتعبر عن الهيت اوف فورميشن بتاعت الامونيا، وطبعا الدلتا اتش بتاعتها. اوكي طيب الفورميشن اوف امونيا يعني امونيا هتتكون، يعني الامونيا عشان تتكون او يحصل لها فورميشن لازم تبقى موجوده في البرودكت. طيب والاليمنتس اللي هي بتتكون منهم اللي هم النيتروجين والهيدروجين لازم يبقوا موجودين في الرياكتنت. يعني معنى كده ان احنا الايكويشن دي لازم نعمل لها ريفيرس او نشقلبها. فبالتالي اول خطوه عندنا ان انا هاخد الايكويشن دي اشقلبها، اخلي الرياكتنت برودكت والبرودكت رياكتنت. بس خد بالك انت عشان تعمل كده لازم التشارج بتاعت الدلتا اتش هي كمان تتغير، فهتبقى نيجاتيف. طيب دي اول خطوه. طيب تاني خطوه
احنا عشان نوصل للهيت اوف فورميشن بتاعت الامونيا يبقى لازم الامونيا تبقى 1 مول. فتاني خطوة ان انا هعمل ديفايد 2، فبالتالي ال N2 بقت هاف، وال 3H2 بقت 3 over 2، والامونيا بقت 1 مول. طيب الايكويشن اللي انا وصلت، وكمان الدلتا اتش لازم يبقى هي كمان ديفايد 2، فهتبقى نيجاتيف 46. طيب الايكويشن الاخيره دي اتاكد ازاي اذا كان هي دي الهيت فورميشن بتاعه الامونيا ولا لا؟ هقول لك شوف حاجتين. اول حاجه الامونيا اللي اتكونت هي 1 مول، يبقى اول حاجه لازم تبص كده على الامونيا هي 1 مول. طيب 1 مول خلاص، يبقى انت كده تمام. الشرط التاني ان لازم الناحيه التانيه الاتنين دول يبقوا elements. elements يعني element واقف لوحده، هيدروجين واقف لوحده، O2 N2 F2، اي element مش compound. بغض النظر بقى عن هو جنبه كام مول، مش هتفرق بقى هو جنبه 3 over 2 او 2 مول او 20 مول، مش هتفرق، المهم ان هو element وده element. لو الشرطين دول متحققين خلاص يبقى انت كده الايكويشن اللي انت كاتبها هي بتعبر عن الهيت اوف فورميشن بتاعت الحاجه اللي انت بتحسبها. نيجي الاكزامبل 8، هو نفس اللي فات. مديني هنا ايكويشن بالدلتا اتش بتاعتها، وطالب منك what is the change in enthalpy في الرياكشن ده. طب لو خدت بالك ان هتلاقي ان الايكويشن اللي فوق والايكويشن اللي تحت تقريبا هي بس مع اختلاف. الاختلاف ان هنا ال NO2 موجودة في الرياكتنت وهنا موجودة في البرودكت. تاني اختلاف ان هي 2 NO2 لكن في البرودكت موجودة NO2 واحد. طيب فانا هنا هعمل خطوتين. اول حاجة دي نفس الايكويشن اللي هي موجودة فوق. اول حاجة ان انا هعكس الايكويشن، هعمل لها ريفرس. طب لما اعمل لها ريفرس هتبقى reactant product والبرودكت reactant، وما تنساش غير التشارج بتاعت الدلتا اتش. طيب الخطوة التانية عشان اخليها نسخة من دي بعمل لها divide 2، فهتبقى نسخة من دي، والدلتا اتش بتاعتها هي كمان هتتعمل divide 2، بدل ما بقت 6 هتبقى 33. اوكي example 9. هو هنا في الاكزامبل 9 ده بيقول ان on dissolving salt in water the molecule of solute and solvent are separated, then the attraction or combination occur between the ions and the water molecule. يعني بيشرح لك اللي بيحصل لما انت بتعمل dissolving لsolute في solvent. طيب السؤال بقى يقول لك which one of the following graph represents the change occurred in the temperature on dissolving the ammonium nitrate salt in water. الأمونيوم نيتريت اللي احنا درسناه برضه في ليسون 3 اللي هو كان بيخلي التمبريتشر بتاعة السوليوشن يحصل لها decrease، فكانت التمبريتشر بتقل. طيب أنهي كيرف من دول بيعبر عن التمبريتشر بتقل؟ هتبقى رقم C. Example 9 برضه curve in opposite graphical figure cannot represent the change in standard enthalpy of. يعني هو مدينا هنا كيرف وبيقول لك الكيرف ده ما ينفعش يعبر عن ايه. طيب الكومبشن والفورميشن والاتاشمنت of the molecules of the solvent السوليوت والايفابوريشن. طب تعالى كده ناخدهم واحدة واحدة. أول حاجة الكومبشن لازم يبقى اكسوثيرميك. طب بالنسبة للكيرف بتاعنا، الكيرف بتاعنا هو ايه؟ الكيرف بتاعنا هو الرياكتنت هو اللي فوق والبرودكت هما اللي تحت، يعني الكيرف بتاعنا هو أصلا بيعبر عن اكسوثيرميك رياكشن. طيب الكومبشن هو لازم يبقى اكسوثيرميك. طيب الفورميشن والله ممكن يبقى اكسو وممكن يبقى اندو، الاتنين مع بعض، يعني ده أو ده. الاتاشمنت بتاعت الموليكيولز بتاعت السولفنت والسوليوت مع بعض دي خطوة لازم تبقى اكسو ثيرميك، يعني ما ينفعش تبقى اندو ثيرميك. طيب الايفابوريشن لما انت تكون هتبخر حاجة زي ما تجيب مية كده وتسخنها فتبدأ تتبخر، فهو الايفابوريشن هي عملية اندوثيرميك، لأن الايفابوريشن مش هيحصل إلا لما أنت تديله انرجي. فالايفابوريشن ما ينفعش يبقى ما ينفعش يبقى اكسوثيرميك، هو لازم يبقى اندوثيرميك، فالإجابة هتبقى evaporation. ندخل على السؤال اللي بعده وهتلاقيه برضه كيرف. أنا حاطط لك الكيرفات ورا بعض عشان إيه؟ فكرة الكيرفات تبقى فاهمها كويس والموضوع يتكرر معاك أكتر من مرة، فإن شاء الله تبدأ تحصله كويس. السؤال رقم 10 مدينا هنا كيرف، هو كيرف غريب شوية، هو بالفعل عبارة عن تو كيرف ملزوقين في بعض، يعني من ال M لل N ده كان كيرف، ومن ال N لل P ده كان كيرف، بس هو لزقوه في بعض. طيب هو عايز بقى أنهي واحدة من دول كده هي اللي ينفع تبقى على الكيرف ده.
طيب تعالى كده نشوف هي انهي واحدة. خد بالك بس ان هنا يعني اوريك بس حاجة كده. هنا في الكيرف ده الام على الخط ده، الام هو على الخط ده، البي هو فوقه على خط اعلى شوية، الان فوقيهم هما الاتنين. طيب يعني انا لما بتحرك من الام للان انا بطلع لفوق، ولما بتحرك من الان للبي انا بنزل لتحت، لما بتحرك من البي للام انا برضو بنزل لتحت. طيب الموضوع ده هيفيدنا بايه؟ هقول لك هيفيدنا بايه. من الام للان ده كده endothermic reaction، من الام للان. طيب ده اندو. طب من الان للبي ده انا بنزل، يعني ده اكسوثيرميك. طالما بتنزل لتحت كده يبقى اكسوثيرميك، حتى واخد شكل حرف الزد كده. طيب من الام للبي بقى انت كده بتطلع، يعني من الام للبي انت كده بتتكلم عن، انت كده طلعت، يعني انت بتتكلم عن اندوثيرميك. الوحيدة من دول اللي هتوفي ده كله، يعني اللي هي رقم دي. ازاي؟ بص هنا بيقولك من الام للان اندوثيرميك، ومن الام للبي على طول كده هو اندوثيرميك، لان انت تعتبر من الام للبي طلعت لفوق فهو يعتبر اندوثيرميك، فهتبقى choice number دي. نيجي بقى لسؤال الكيرفات. هنا في الكيرف بيسأل على رياكشن يكون اندوثيرميك. طيب دايما الرياكشن الاندوثيرميك شكل الكيرف بتاعه بيبقى كان قليل وبعد كده طلع لفوق، او بيبقى شكله شكل حرف الاس. الاكسوثيرميك العكس، بيبقى شكله شكل كان فوق ونزل على تحت، او بيبقى شكله شكل حرف الزد. فهنا انا شايف ان نمبر E و B شكلهم شكل حرف الاس. B اهو، B كان قليل وبعد كده زاد، وهنا نفس الكلام. طيب أنهي واحد بقى منهم هو اللي صح؟ هيبقى رقم B. اشمعنى؟ علشان الدلتا اتش هو الفرق ما بين البرودكت والرياكتنت فعليا. إنما هنا عامل لك الفرق ما بين الرياكتنت وأعلى نقطة في الكيرف، ومش دي الدلتا اتش، فهي تبقى رقم B. نخش على السؤال اللي بعده. ندخل على السؤال اللي بعده. هنا برضو equation ومديلك شكل كيرفات وعايزك تختار الكيرف الصح. طيب نبص الأول على الايكويجن، هنلاقي إن هنا في 420 كيلو جول هنا في الرياكتنت كجزء من الرياكتنت. طيب أنا أول ما أشوف الانرجي هي جزء من الرياكتنت أعرف على طول إن الرياكشن ده هو اندوثيرميك. طيب ولو لقيتها مع البرودكت يبقى ده اكسوثيرميك. طيب أنهي كيرف بقى بيعبر عنهم؟ احنا قلنا الاندوثيرميك شكل حرف الاس، أو بيبقى قليل وزاد، فهنا بي ودي نفس الموضوع. طيب أنهي واحد منهم؟ هنا مديني الدلتا اتش بنيجاتيف 420 وهنا ببوزيتيف 420، وهنا أصلا في الإيكويجن مفيش دلتا اتش. طيب الإيكويجن هنا هو كاتبها لك بطريقة تدخلك الإنرجي جوه الإيكويجن كجزء من الرياكتنت. طيب أنا عرفت إن الرياكشن ده هو اندوثيرميك، فبالتالي الدلتا اتش بتاعته هتبقى بالبوزيتيف ونفس الرقم، يعني هتبقى 420 اللي بالبوزيتيف، يعني هتبقى رقم دي. طيب السؤال ده هو شبه كده اللي احنا عدينا عليه برضو من شوية. هو هنا جايبين ايكويجن وبيقول لي الدلتا اتش دي بتعبر عن انهي واحد فيهم. نبص على الايكويجن لقينا ان السي او حصل له كومباشن لانه عمل رياكشن مع الاو 2 وكان 1 مول، فده كده كومباشن للسي او 2 او للسي او. طب ليه ما ينفعش فورميشن للسي او 2 زي كده ما بيقول في التشويس نمبر ايه؟ لان السي او 2 الاليمنتس اللي بيتكون منها مش موجودة، يعني هنا في O2 ده element، لكن هنا CO ده مش element ده compound. واحنا عشان نقول ان حصل formation للكربون دايوكسيد يبقى لازم يبقى حصل من الاليمنتس اللي هو already بيتكون منها. نفس الفكرة اللي اتهرست عندنا. عايز يعرف الستاندرد فورميشن، الستاندرد هيت فورميشن بتاع ال NO equal positive 90، فهيت فورميشن يعني ال NO اتكون من ال two elements اللي هو بيتكون منهم والدلتا اتش بوزيتيف 90. طيب سؤال بقى، هو انت ليه لما عملت بالانس حطيت هنا هاف وهنا هاف وما حطيتش هنا ليه 2 مرة واحدة وخلصت؟
اقول لك ليه. عشان انت دلوقتي عايز تعبر عن الستاندرد هيت اوف فورميشن بتاعت ال NO، يبقى لازم ال NO تبقى 1 مول. الفكرة اللي اتكررت معانا أكتر من مرة وإحنا بنحل. فهنا ما ينفعش وأنت تحط بالانس تحط هنا 2، لأ لازم تحط بالانس بحيث إن أنت تخلي هنا دايما 1. طيب هو عايز إيه؟ عايز الإيكويجن دي. نفس الكلام، الإيكويجن دي هي دي بس متشقلبة ومعمولة تايم 2. طب تعالى نعمل الاتنين، تعالى نعملها تايم 2 فبقت N2O2 2NO. طيب وصلت لها؟ لا محتاجة شقلبها، يلا نعمل ريفرس. لما هنعمل ريفرس هتبقى ال N2NO بقت هنا وال N2 بلس O2 هنا، وكمان الدلتا اتش بتاعتك اتشقلب التشارج بتاعتها فبقت نيجاتيف، فهتبقى choice number E. نيجي اللي بعده، مسألة بوند انرجي بس هنا من غير أرقام، بيسألك بس على فكرة في الموضوع. في الرياكشن ده x2 بلس y2 ادينا 2xy، وبيقول لك ان البوند ما بين الاكس والاكس والواي والواي هي ويك بوند. ويك بوند يعني سهل ان هي تتكسر. يعني ايه سهل ان هي تتكسر؟ يعني البوند انرجي بتاعتها قليله. طيب والاكس والواي هي سترونج بوند. يعني ايه سترونج بوند؟ يعني صعب ان هي تتكسر. يعني ايه صعب ان هي تتكسر؟ يعني البوند انرجي بتاعتها كبيره. يعني لو البوند انرجي هنا 5 هتلاقي الناحيه الثانيه اكتر من 5. طيب بيقول لك عايز يعرف التايب بتاع الرياكشن. تعالى نعرف التايب بتاع الرياكشن. لو انت عندك رياكشن سهل ان انت تكسر فيه البوند بس صعب ان انت تكونها، او بمعنى تاني الانرجي اللي انت محتاجها عشان تكسر البوند اقل من الانرجي اللي هتطلع لما البوند تتكون، يبقى معنى كده ان الرياكشن ده في المجمل هيبروديوس انرجي. طيب طالما الرياكشن هيبروديوس انرجي يبقى معنى كده ان الرياكشن ده هيبقى معنى كده ان الرياكشن ده هو exothermic. طب ليه؟ طيب ليه؟ علشان ال energy produced from formation of an XY bond is greater than needed energy from breaking of ال XX bond وال XY أو ال YY bond. طيب الانرجي اللي هتطلع من هنا هتبقى greater than الانرجي اللي انا محتاج استخدمها علشان اكسر البوند اللي هنا. Example 17 when 15.5 gram من الwater at 10 Celsius are provided with an amount of heat equal 5 كيلو جول water. لو اديت لمية كمية من الانرجي دي وكانت التمبريتشر بتاعتها عالية، ايه اللي هيحصل لها؟ هتبويل ولا evaporate completely ولا freezes ولا stay liquid؟ تعالى كده نشوف. Q equal MC دلتا T. الكيو عندي كانت 5000، جبت 5000 منين؟ ما هي 5 اهي. خد بالك ان دي 5 كيلو جول يعني 5000 جول، والكيو اللي هنا اللي في قانون بالجول يعني هتكتبها 5000. الماس اللي عندك نزلناها ال 4.18 الكي بتاعت الووتر. التي فاينل معرفش هتبقى بكام ماينس ال 10. 77 دي جت منين؟ خدنا ال 5000 عملناها ديفايد الرقمين دول فهتبقى ايكوال تي 5 ماينس 10، فهتبقى تي فاينل 77.1 بلس ال 10 هتطلع 87. مية وصلت ل 87 مش هتتبخر مش هتغلي مش هيحصل لها أي حاجة، هتفضل stay liquid فهتبقى choice number D. example 18 شبه واحد أخدناه من شوية، بيقول لك إن هنا في أنهي واحد من دول بيعبر عن exothermic reaction. طيب exothermic reaction يبقى أنت لازم تشوف حاجة من اتنين، يا تشوف الانرجي هي جزء من البرودكت يا تشوف الدلتا اتش بتاعتك بالنيجاتيف. طيب أول equation فيها دلتا اتش بالبوزيتيف مش exothermic. تاني واحدة الانرجي جزء من البرودكت يبقى دي exothermic. طب تالت واحدة مع رياكتنت. رابع واحدة هي جزء اهي من البرودكت يبقى هي دي. لا اوعى تختارها ما تستسرعش. هقول لك ليه ما تستسرعش، لان هي صحيح جزء من البرودكت بس هي بالنيجاتيف تشارج، يعني هي ده اصلا مش مكانها. هي لو انت وديتها الناحيه التانية هتبقى بالبوزيتيف تبقى زيها زي اللي فوقيها بالظبط، فدي اندو ثيرميك هي كمان. فالوحيده منهم اللي تنفع تبقى اكسوثيرميك هي دي، لان الانرجي موجوده في البرودكت والدلتا اتش بتاعتها مش موجوده، بس لو هنكتبها بالدلتا اتش هتبقى بالنيجاتيف. اوكي 19 هنا بيتكلم ان الهيت اوف فورميشن بتاعت ال HCl هو الرقم ده والهيت اوف فورميشن بتاعت ال HI هو الرقم ده.
عايز كده كام حاجة، أو عايز واحدة من دول صح. HCl is less stable. أنا شايف إن ال HCl هي اللي بالنيجاتيف وال HI هي اللي بالبوزيتيف، فأكيد ال HCl هي more stable. ال HI is higher heat content عن ال HCl. ال HI بالبوزيتيف وال HCl بالنيجاتيف higher heat content، يبقى دي صح. طب تعالى نشوف الاثنين التانيين نتأكد. HCl is easily dissociated by heat. ال HCl سهل إن أنا أعمل له dissociation بالهيت، أفككه. لا ده نيجاتيف، يعني ده stable، فأكيد دي غلط. ال HI difficult to be dissociated، ده بالبوزيتيف، يعني سهل إن أنا أعمل له كده، يبقى هي ال B هي الوحيدة اللي صح منها. 20 بيقول لما أنت تعمل كيميكال، التايب بتاع كيميكال رياكشن لما تجيب wooden match عود كبريت against earth surface، لما تولع عود الكبريت كده في علبة الكبريت نفسها، تعال في الجنب دي الشطاطة دي. طيب بيقول لك بقى ان الرياكشن ده اندوثيرميك ولا اكسوثيرميك؟ هو اكيد هيبقى اكسوثيرميك رياكشن، لان انت لما تعمل كده هتخلي الكبريت يولع، فانت بتعمل عملية burning، بتعمل عملية combustion، فاللي حصل ان هو لازم بيعمل produce لانرجي، فهو لازم يبقى اكسوثيرميك علشان في releasing energy من ال burning match، فهتبقى إجابة رقم دي. آخر سؤال عندنا هو هنا مدينا 2 equation بالشكل ده. calculate الدلتا اتش بتاعة البروسيس من الزد للدبليو. طيب دي مسألة هيسلو، بس هو عاملها لك في شكل مختلف شوية. تعالى اقلبها لك للشكل اللي انت متعود عليه. الشكل اللي انت متعود عليه ان هنا من ال W لل X الدلتا اتش بتاعت الرياكشن هو ده، يعني السطر ده هو اللي انا كاتبه تحت، ان ال W to X الدلتا اتش equal negative 130، ومن X ل Z نفس الكلام، دي equation تانية، الدلتا اتش بوزيتيف 80. طيب هو عايز يعرف مين؟ عايز يعرف من الزد لل W. طيب من الزد لل W هو عايز يعرف من الزد لل W، عشان من الزد لل W انا محتاج اتخلص من الاكس، فبالتالي واحده في البرودكت واحده في الرياكتنت، فالاثنين هعمل لهم بلس. لما اعمل لهم بلس هتخلص من الاكس في الجزئين، الاكس هنا راحت والاكس هنا راحت. طيب يلا اعمل بلس، فبالتالي ال W بقت equal ال Z، الدلتا اتش بقت هجمع الاثنين دول هتبقى نيجاتيف 50. طب هو مش عايز من ال W لل Z، هو عايز من ال Z لل W تشقلب زي ما عملنا 3 مرات في الاكزامبلز اللي فاتت، فهتبقى من ال W لل Z هتبقى نيجاتيف 50، شقلبها هتبقى من ال Z لل W بوزيتيف 50، وهي دي الإجابة. اوكي ده كان آخر سؤال. احنا على قدر الإمكان حاولنا إن احنا نعمل فوكس على الأفكار المهمة اللي هي بنسبة كبيرة هتلاقي منها أجزاء كبيرة في الامتحان إن شاء الله. هطلب منك إن أنت تبدأ تحل الشيت تاني من أول وجديد، بس المرة دي تحله بإيدك. يا ريت لو تقدر تعمل برنت للشيت نفسه تبدأ تحله بإيدك، فده هيبقى أحسن بكتير، حتى لو أنت اتفرجت على الفيديو وشفت كل سؤال اتحل إزاي. فلما أنت تحله بإيدك هيبقى طبعا استفادتك أكبر من الموضوع، وهتبقى متأكد من إن أنت فاهم كل جزئية من اللي احنا عدينا عليها. لو حد عنده أي سؤال ممكن يبعت لي وإن شاء الله أرد عليه، وبالتوفيق. شكرا.